السلام بنات، مرحبا بكم في قناه جرام دي زد. اليوم الفيديو شويه سبيسيال. راح نحكي لكم حكايتي انا. راح نحكي لكم كيفاش تبدلت حياتي، كيفاش تبدل تفكيري، وقتاش اكزاكت بديت نشوف الحياه حلوه. يعني بديت نشوفها ضاويه، تبدل تفكيري، تبدل تغييري، وليت عندي طموحات، ولو عندي اهداف اكسيتيرا. دونك عبالي الفيديو حيكون شويه طويل، راح نحكي على راحتي، يعني ما راحش نجري ولا دونك ما كانش عندكم الوقت باش تشوفوا كامل هذا التوقيت. ما بعرفش شحال حيكون. زربوا لهنايا في الاعدادات هنا ولا هنايا، زربوه يعني 1.25 ولا 1.5 كيف ما تقدروا تفهموا. واشتركوا في القناه، فعلوا الجرس البنات، تفعيل الجرس هو اهم حاجه، وحطوا لايك باش اليوتيوب تنشر هذا الفيديو وباش تعاونوني ثاني تفرحوني. وندوزو ديريكتومون الفيديو. بون انا عندي هنا راح نحكي لكم على زوج حاجات. نحكي لكم وقتاش بديت نهتم بالاهداف، وانه في حياتي لازم تكون حاجه، ماشي لازم نوض نخدم الشغل وناكل ونكونيكتي ومن بعد نرقد وهكذا دواليك كيما كنت من قبل، ولا نقرا ولا نخدم وخلاص. لازم تكون عندي حاجه في حياتي. ونحكي لكم ثاني وقتاش كانت نقطه التحول في حياتي، وقتاش بدلت نظرتي للحياه كلية. دونك نبداو بالشابيتر الاولاني واللي هو وقتاش كيفاش بداو عندي اهداف في حياتي. بون انا كنت نقرا، كنت نخدم عادي، يعني ان روتين كحله. حالتي حالت كامل الناس وكامل لي بروف. كنت نخدم استاذه. لقيت واحد الكتاب تاع ابراهيم الفقي رحمه الله. وهذا اللي ما يعرفوش هو كان هارب بزاف في التنميه البشريه، وكان عنده بزاف كتابات، عنده بزاف مجالات ما شاء الله عليه. بون لقيتو عنده يد عميق، قلت له عطني نديه نقراه. قريته. أراكم كي قريتو ديجا الصفحه الثانيه واقيل الصفحه الثالثه درت وات دو جاني واحد الكف صحيح من عند داك الكتاب، كف صحيح. ومن بعد بديت نقرا. هو كتاب رقيق وصغيور. لقيت باللي يخا الناس كيفاش هي عايشه وانا كيفاش راني عايشه، واش هذا الروتين اللي راني عايشه فيه، عايشه باش نخدم نجيب دراهم والسلام نصرفهم نشري حوايج، نشري مكياج وخلاص، واي حاجه حابه نشريها، وهذه هي حياتي، وزواج وشغل تاع الدار والتربيه هذه هي حياتي. هكا جزء حياتي، هكا يعني عادي جدا. روتين ملي تطلع الشمس حتى تحبط على بالي واش كاين في حياتي. ومن بعد قلت مي نو، انا لازم يكون عندي هدف، لازم يكون عندي شغف. لازم ندير حاجه نحبها، ما لازمش نروح ندير واش لازم عليا ندير لاني قريت. لازم نخدم ونخدم واش قريت ونجيب دراهم وخلاص. وليت من هذاك الفيديو بديت تنور الفكر من هذاك الكتاب، بديت تنور الفكر تاعي. بديت نعرف سي كوا الانسان يكون عنده هدف في حياته، واش معناتها الهدف، وعلاش الانسان يكون عنده هدف، وين راهو حيلحق بهذاك الهدف. ومن بعد يلحق اسكو كاين حاجه موراها. يعني الانسان دائما لازم له حاجه جديده في حياته. حتى هذاك اللي اخر واحد يخرج من النار وباش يدخل الجنه يقول له ربي نعطيك الشجره، يقول له خلاص منها ما نزيدش، ومن بعد يقول له يا ربي زيد لي، يعطي له الدنيا وما فيها، يزيد يقول له زيد لي، ومن بعد لحقني باب الجنه، ومن بعد يقول له زيد لي اكسيتيرا. يعني الانسان دائما يحب يزيد. هذه هي طبيعه الانسان. دونك انا بلا روتين اللي كنت فيها، دونك قرايه وخدمه عادي، كنت عايشه حياتي عادي، عم بالي هذيك هي الحياه. وكي بديت نقرا بديت بدل الفكر تاعي، بداو يعني يتفتحوا، بديت نخرج على العادات تاعنا احنا كعائله ولا كمجتمع جزائري عادي جدا يخدم مترو بولو دودو. بس نقول نو الحياه ماشي هكا لازم تصير. انا حياتي جو فو بدارنا، جو فو بخواتاتي، جو فو بلا فامي، جو فو بصحاباتي تفكيرهم كيفاش، مي انا تفكيري لازم يكون مختلف على الباقي. انا تفكيري اللي فتحه لي الكتاب هذاك لازم يخرج لي واش نحب، لازم يخرج لي الشغف تاعي، ونخدم على حسب الشغف تاعي، ونفرح ونولي سعيده في حياتي. هذا الشيء يخليني سعيده في حياتي. اني نكون نخدم ونجيب دراهم وقاتلني الروتين وماشي راضيه على خدمتي، فرق شاسع بينها وبين ما انا نكون سعيده في حياتي. حاجه واحده اخرى كاع، فريمون حاجه اخرى. ومن بعد
دخلت دخله خشينا على اليوتيوب نشوف الاهداف وتحقيق الاهداف، ونقرا في التنميه البشريه ونسمع لابراهيم الفقي. ومن بعد شغل دخلت في دوامه، وليت ما ساعدتنيش بزاف التنميه البشريه يعني. صح يعني من بين السلبيات تاع التنميه البشريه اللي راهم متبع فيها يعرف انه كي يسمع يطلع له المورال، يطلع له الحماس، يطلع له خلاص يقول سي بون راح نكسر الدنيا، هو غير يخلص داك الفيديو بيوم ويعاودوا لي حياته اللي كان عليها من قبل. من بعد بديت نتغلغل كثر، بديت نعرف، بديت نقرا، بديت نسمع في اليوتيوب. انا نسمع، هذه قرايتي. بزاف يقولوا لي واش هما الكتابات اللي تقرايهم؟ انا قرايتي هي اليوتيوب. دائما اي موضوع نحبه نروح لليوتيوب نقرا فيه العجب والعجاب، نثقف، نتعلم، نسمع نسمع نسمع. بعد تحمست باش يوليو عندي اهداف ونولي ندير الاهداف، وهذا الشيء كامل بديته يعني بون. وقتاش انا بديت نسمع لابراهيم الفقي قبل ما نتزوج، يعني افون نقولوا 2014 هكذاك. ومن بعد نسمع، بعد نحبس نسمع نحبس. وقتاش بديت حبيت ندير اهداف تاعي ونخطط واكسيتيرا، سيتي 2017. دونك فان 2017 وانا نبحث ونشوف وكيفاش ناس تخطط ونشوف فيديوهات ونتحمس ونفرح اكسيتيرا. ومن بعد درت اول بلانر ليا اللي هو كان في عام 2018. 2018 درت بلان ويلا حكيت لكم عليها في الفيديو تاع تختات لي جوان. بلان هذاك طرطقته اللي جاني وريته لكم، عمرت وعمرت وعمرت. ومن بعداتي كي بديت الاسبوع الاول بدا يحبط المورال، ما قدرتش خلاص، بديت نجري ونجري ونجري وخلاص ولا يصير لي العرق تلموني نخدم ونتعلم ونقرا باسكو انا عندي بزاف حاجات نحبهم. نحب نتعلم، كنت حابه نتعلم تركيا، اونجلي، نراجع الفرنسي، ندير تصميم، نتعلم كيفاش نرسم المانكا باسكو نحب هذا الشيء، اون ميم طون نحفظ قران، اون ميم طون يعني شحال من هدف دوكا نسيتهم. واش درتهم كاع على ضربه، كاع على ضربه. ومن بعد لقيت روحي جونفي يا ربي شوفوا يا ربي الاسبوع الاول والاسبوع الثاني نص وحبست خلاص، ما قدرتش نكمل هكاك. وليت ندير حاجه وعشرة ما نديرهم، شويه يحبط المورال ونقول بو انا ما نقدرش نخطط وانا ما نقدرش نلتزم بالاهداف تاعي وكذا وكذا وكذا. وبعدك حليت يوتيوب وكنت ندير خطرات وخطرات ما نديرش، كاين اللي يعرفوا العشاء تاعي القديمه شو ما خرجت عليا، شو قاعده نعوم وحدي هكا، نعوم في الغارق بلا ما نعرف نعوم مع اني نعرف نعوم. الحاجه اللي ما خلاتنيش نكمل في هذاك البلانر ونكمل في التخطيط ايتو اني كنت لقيت روحي حامل. ومن بعد ديك 3 شهور وانا في دارنا راقده رقاد تاع البريخ يعني اجل لوحه. ومن بعد ديك كنت عارفوا نهار نحطوا 20,000 يوم ما نحطش. واليوتيوب كي تشوف هذا الشيء ما تنشرلكش الفيديوهات تاعك، يعني كاين لي زابوني وليفي ما كاش. من بعد جا الحمل، جات الولاده، جات التربيه اكسيتيرا. هنا خليت انا اهدافي كامل ابار، وليت ماشي لاتيا بهذا الشيء، وليت لاتيا غير بنتي. هذا ما كان يعني مرة على مرة نحط فيديو في اليوتيوب اللي كان هذاك هو لو سول هدف اللي كان يدور ذاك الوقت. بعدين جات 2019. كي جات 2019 انا قررت نحل قناة هادية ونخدم فيها كيف ما كانش عندي الانترنت. حلتها في مارس جو كروا، حطيت 7 فيديوهات كي نروح لدارنا نحطهم ولا كي نروح عند عجوزتي. بعدين خلاص يعني كان هذاك هو الهدف تاعي غير اليوتيوب. بعد كي بدات بنتي شويه تكبر هكا 5 شهور 6 شهور يعني، بديت نعاود نولي لطبيعتي، بديت نعاود نولي الحاجات اللي انا كنت نحبهم، الحاجات اللي فيهم حافز فيهم دافع. كرهت ديك لا روتين. دايوغ انا دخلت في اكتئاب ما بعد الولاده، ضربت 5 شهور وانا نبكي. انا لو كنت تعاود لي دوكا الولاده مستحيل نعاود نولي لواش كنت، باسكو هذاك كان تفكير خاطئ. كنت نشوف انه الحاله اللي راني فيها وبنتي كانت تبكي سون بيتي على جال لي غاز، كنت نشوف بلي هذوك الاوقات ما يخرجوش، ما نخرجش منهم، يقعدوا هكاك برك. وهذه نصيحتي لكل وحده راح تولد، انه هذيك لا بيريود تجوز. انا كنت نشوفها من تجوز، دونك دخلت في حاله اكتئاب فظيع. بون عذرا عن الاضاءه راهي تروح الشمس وتجي. من بعدها في هذيك لا بيريود جوست صرات لي حاجه. دوك ندوز لكم الشابيتر الدوزيام. صرات لي حاجه اللي خلات حياتي صح تتبدل. صرات لي ضربه، كفوف ديتهم، حاجه غيرت لي نظرتي للحياه هذه، لهذه الدنيا كامل كيما راهي.
وهنا بدات هنا نقطه التحول تاعي، هنا اكزاكت، هنا كانت نقطه التحول تاع حياتي، كيفاش كنت نشوف الدنيا تسير، كيفاش وليت نشوف فيها تسير، واللي هي وفاه وليد عمي الله يرحمه في حادث مرور وفي عمره 21 سنه. هنا راح تجيكم نورمال، انا حتى انا كانت تجيني نورمال، شحال كنت نقرا في الجورنال اكسيدون ماتوا فيه شباب اكسيتيرا، حاجه عاديه بزاف. مي كي تجيك الضربه في واحد عزيز، وانا مون كوزان كان عزيز عليا، يعني كنا جوزنا انفونس كيف كيف ونقرا بزاف لبعضنا يعني. هذيك الضربه غيرت لي حياتي 180 درجه، فريمون 180 درجه. ما امنتش، شتو الانسان ما يامنش بلي يقدر يموت، باسكو حنا كاع بالنا بلي نقدروا نموتوا، بصح شكون راه عاقل بلي يقدر يموت صح قبل ما يكبر. هذيك الضربه خلاتني نختصر لكم شويه، سينو راح نجيب بكم سوايع. هذيك الضربه خلاتني نعرف بلي وي يا لاله مولاتي، تقدري تموتي اسكو راكي واجده، واش راكي ديري في حياتك، كيفاش حياتك راهي تجوز، كيفاش راح تقابلي ربي لو كان تموتي دوك. اوكي، هذه وحده. هذه الحاجه خلاتني يعني فيها نتائج واحد اخرين، اللي من بينها اني كنت انا متعلقه بزاف بالناس اللي نحبهم. كاين ناس نحبهم في حياتي، من الاقارب، من الاصدقاء، بنتي، زوجي، اكسيتيرا. خلتني نعرف انه الانسان ما لازمش يتعلق بهاد الناس. نشوف تاني سعادتي في وجودي مع الناس اللي نحبهم، الضحكات تاوعي، الهابينس تاعي، يعني باش نكون مليحه، باش نحي على خاطري، باش نقضي على الروتين، لازم نكون مع الناس اللي نحبهم، نضحك، نقصر، نسهر، نخرج نحوسو اكسيتيرا. كي راح وليد عمي الله يرحمه، عرفت بلي الناس هذو ما يدوموليش، عرفت بلي شوفوا الموت تاع وليد عمي الله يرحمه نورت لي البصر تاعي، ماشي غير في الجانب الديني، من الجانب الدنيوي تاني. عرفت باللي السعاده تاعي انا باش نعيش سعيده في الحياه اللي كاتبها لي ربي، سي با لا بين نكون قريبه ولا متعلقه بالناس، لانه ولا واحد راح يدوم لي، لانه ولا واحد راح يروح معايا القبر، حتى والديا اللي يحبوني يموتوا عليا ما راحش يروحوا معايا القبر، واحد ما حيدوم لي. دونك اسكو السعاده تاعي ممكن تشوفوا فيا تناقض وشي نخممني انا هكا استقبلتها، اسكو الناس اللي راني نحبهم هما مصدر سعادتي؟ لا، فهمت بلي الناس اللي نحبهم هما حاجه من الحاجات تاع السعاده، ماشي هما مصدر السعاده تاعي. اذا راحوا ماشي هما مصدر السعاده تاعي. السعاده تاعي ما لازمش تحبس في الناس، تقربي من الناس قل، يعني تعلقي بالناس قل لواحد الدرجه، ريحت لي قلبي لواحد الدرجه ما نقدرش نقول لكم شحال. كنت ما نحسش روحي فرحانه، ما نحسش روحي سعيده، ما نحسش روحي هابي، غير الا كنت نقصر مع حبيباتي، مع فاميلتي، نحبهم بزاف، نحب نقعد معاهم، نحب نشارك وقتي كامل، نضيع وقتي كامل معاهم، غير في القصر، في السهر، حتى في الفجر، يعني هذه الحاجات نشوف بلي هما مصدر سعادتي. وهذا الشيء خلاني نشوف بلي ماشي هما مصدر سعادتي، هما حاجه تخليني سعيده، مي ماشي هما مصدر سعادتي، وإلا راحوا ماشي هما اللي راح يقضيوا على سعادتي. دونك هنا كان عندي منحنى خلاني نبحث على سعاده من نوع اخر، وهذا الشيء كامل من الوفاه تاع وليد عمي. راح تقولي وات واش راكي تخمي نتيا، واش هذا اللي جابتك لهذه؟ وي هذه جابتني لهذه، لانه هذيك الصفعه اللي تلقيتها غصت فيها، وقعدت بزاف نبحث بيني وبين راسي على الحاجات اللي انا راني نعيش فيهم هنا في المحيط تاعي، في داري، في عقلي، في قلبي. اسكو الدنيا تسير هكا؟ نو، الدنيا ما تسيرش كما انا كنت دايرتها في بالي تسير. هذا جانب. وفاه وليد عمي خلاتني نعرف اني نقدر نموت، دونك لازم نسقم روحي مع ربي. وفاه وليد عمي الله يرحمه ويوسع عليه خلاتني نعرف اني ما لازمش نتعلق بالناس، لانه الناس ما راحش يدوموا لي، يقدروا يروحوا ونقدر انا نروح وهما ما يجوش معايا. وخلاتني نعرف انه مصادر السعاده كاينه حاجات واحد اخرين لازم انا نحوس عليهم. شو كمان خلاتني نعرف تاني ان الدنيا هذه ما تسواش، ان الدنيا هذه تقدر تحبس في اي دقيقه، دونك ما لازمش نتعلق بها. حتى اللي بينهم هما بنتي اللي هي اكبر حب في حياتي، ما لازمش نتعلق بها، تقدر تروح لي نقدر انا نروح لها. دونك فوالا هذه هي الصفعه الاولى اللي خديتها في 2019 واللي دارت لي منحنى كبير. ممكن ما قدرتش نوصله لكم اكزاكت باسكو مانيش مكونسونطري في بنتي تقول لي ما مليح،
مي ان شاء الله تكونوا فهمتوا يعني شويه هاد الضربه الاولى اللي تلقيتها. دوكا ندوزو للضربه الثانيه. الضربه الثانيه يا بنات فيها وعليها يعني بدلتني 180 دوغري تاع الصح، بدلتني. كما قلت لكم انا كنت متعلقه بزاف بالعائله، كنت متعلقه بالناس اللي نحبهم اللي يحبوني بزاف. انا نحب الناس، متواضعه عليهم، نحب كامل الناس، ما نشكش فيهم، ما طيبه معاهم. هذه هي انا. الى ان تلقيت بينغو، ماشي صفعه. بينغو حقيقي، واللي هي انكو درتو لي وحده قريبه ليا، ماشي بزاف بصح قريبه ليا، وكنت نحبها، كنا كي نتلاقاو تعنقني وتحبني اكسيتيرا. انا نحبها عادي. عمري ما ظنيت اني راح يجيني انكو من عندها. والمشكل اني عمري ما دخلت في صراعات مع اي انسان. ولا بروف الفيديو اللي حكيته لكم كي كنت نحكي لكم حكايات وقلت لكم استفيدوا من خبراتي انا من هذه الضربه اللي صارت لي في حياتي، وحكيت لكم على المشادات بيني وبين الاستاذه في الجامعه. كاين ناس قالوا لي بوه هذا العنوان كامل على جال مضاربه مع الاستاذه كانوا يسناو فضايح واحد اخرين. انا الحمد لله في حياتي ما تلاقيتش باي فضائح، وما صار لي حتى دبزه مع كاش بنادم. ما نضارب، ما نعرف نضارب ونحشم من الضارب. فوالا يعني عمري ما اذيت واحد باش نستنى انه ياذيني، وعمري ما لاقاني ربي مع ناس ماشي ملاح الحمد لله. لكن هذه الضربه خلتني نعرف بزاف حاجات، خلتني نعرف بزاف انه الناس حرباء، الناس يتبدلوا، الناس ما يحبوكش، الناس ما يحبولكش الخير. عندك والديك ممكن داركم بوان فينال. يعني هذه الضربه يعني دارت لي مشاكل، وهضرت عليا، ودارت بلبله كبيره في حاجات تافهين، حاجات ما يتهضروش فيهم يعني اكسيتيرا. بلا ما نحكي لكم يعني نترفع على اني نحكي حاجات ستوبيد كيما هادوما. انا دخلت في صدمه كبيره يعني عمري ما صارت لي. ممكن تصارك اول مره اكيد راح تنصدمي. جبت روحي تاع الصح، جبت روحي على كامل الغاشي. حطيت الناس كامل في كفه واحده، وهذا كان خطا. قاطعتها وهذا كان خطا. زعفت بزاف و خلاص يعني غضبت بزاف لدرجه اني حبيت نيزولي روحي على كامل الناس، وهذا كان خطا. هادوك الايامات تعلمت حاجه واحده اخرى. تعلمت اني عمري ما نشارك لا احلامي لا اهدافي ولا طموحاتي ولا الحاجات الملاح اللي عطاهم لي ربي مع اي انسان في هذه الدنيا. ممكن عطار والديك ولا خالتك خواتك. هذه الضربه علمتني ان الناس حتى اذا كانوا قراب ليك ما يحبولكش الخير. وهذا الشيء فكرني في الحديث تاع الرسول صلى الله عليه وسلم اللي تاني كنت سمعاته وماشي عقلاته، واللي هي كل ماشي بعض، ماشي شويه كل ذي نعمه محسود، ياك محسود. والحسد طبعا كاين كل واحد كيفاش يحسدك. كاين يحسدك باسكو يتمنى يكون عنده واش عندك، هذه اسمها الغبطه وهذه الجوز عادي. وكاين الحسد اللي يتمنى زوال النعمه عليك، واللي هو هذا اللي الحسد الواعر كامل. وكاين الناس بزاف يحسدوك من هذا الجانب للاسف. دونك تعلمت انه الناس كامل الناس اللي راني دايرتهم انهم قراب ليا ونحبهم هما ماشي كامل الناس اللي يتمناو لي الخير. يعني هنا عرفت اني بعد ما خرجت من الجانب هذاك السلبي اللي خديته كنظره سلبيه، وقاطعت الناس وقاطعت العائله وقاطعت، خرجت من هذيك القوقعه يعني. ودوكا ولا قلبي مشطرح وسامحتهم اكسيتيرا. المهم واش استقيت من هذيك الضربه الثانيه في 2019 هي اني عمري ما نشارك الحاجات الملاح اللي رزقني ربي بيهم، ولا الطموحات اللي في بالي، ولا الاحلام اللي عندي، ولا اي شيء ممكن نشاركه معكم، لكن ما نشاركهمش مع الناس اللي يعرفوني قراب ليا وفيهم اللوش، يعني يقدروا انهم ما يتمنوليش الخير. يعني ما وليتش نبرح كما كنت براح من قبل، حندير هادي حندير كذا، وانا بحسن نيه اني ننشر الايجابيه والطاقه الايجابيه بين الناس. خلاص هذه سي بون وليت نديرها. وليت الحاجات اللي نحبهم ليا، الحاجات اللي نقدر عليهم ليا، الحاجات اللي نطمح ليهم ليا. انا عايشه حياتي ليا انا ماشي للناس. سي بون ما نزيد نعيش للناس، نعيش روحي انا. حاجات اللي اني نحلم نخرج كتاب، انا قلتها لكم، ما نروحش للعائله ولا الاصدقاء ولا نقول لهم عباكم لي نحلم نخرج كتاب وني طامعه وكذا. واش بيك تي سافا با ديجا يحبطوا من معنوياتك لانهم هما
خاطيهم، لانهم هما لا روتين تاعهم هي مترو بولو دودو ولا شغل تاع الدار، ماكله بتسياق وغسيل الحيوط وغسيل الزجاج وتربيه الدراري والرقاد. هذا ما كان. جيتي تقول لها ما حنخرج كتاب ونحلم نخرج كتاب، نقول لك واش بيك وين راكي اضافه للحسد و اكسترا. دونك هنا تعلمت كمثال فقط، هنا تعلمت اني ما نشاركش كامل احلامي ولا اهدافي مع اي انسان. ممكن مع والديا، ممكن مع دارنا، مي باقي والو حتى نديرها. ممكن كي نديرها نقول للناس فوالا شدت، ممكن وممكن اني ما نقولش، لاني تعلمت انه ساعاتي لا تربط بفرح الاخرين ولا بهدرتهم عليا المليحه ولا ب يعني بتفاخرهم بيا، لانه ما يفخرش بيك غير والديك، لانه ممكن وداركم تاني. يعني واش حبيت نقول لكم، الحاجات اللي تطمحي ليهم، طموحاتك، اهدافك، احلامك، حتى الرزق اللي عطاه لك ربي ما تروحيش تبوحي به كامل الناس. كاين ناس ما عندهمش، كاين ناس ما عطاهمش ربي، كاين ناس فقط انهم سلبيين، كاين ناس فقط انهم حسادين، كاين ناس مرض، كاين ناس ما عندهمش الصحه وانت راكي تافونسي تتقدمي اكسيتيرا. كاين بزاف الناس كل واحد كيفاش عايش حياته، كاين اللي عايش روتين معين يحب يفرض عليك هذاك الروتين لانه هو عاش هذاك الروتين، ما كانش عنده سبل للخروج من هذاك الروتين. دونك خلي احلامك ليك، خلي اهدافك ليك، خلي طموحاتك ليك، خلي رزق تاع ربي ليك انتيا، وتفكري دائما الحديث تاع الرسول صلى الله عليه وسلم كي قال كل ذي نعمه محسود. وما تروحيش ابدا تزوخي على الناس، هذه اللي جنب واحد اخر. يعني انا ما كنتش نزوخ، كنت متواضعه، كنت نحب نرفد الناس، اليوم نرفدهم نخرجهم من القوقعه اللي فيها وصار لي ذاك الكو. يعني خلاص لازم الانسان قال لك الرسول صلى الله عليه وسلم المؤمن لا يلدغ من الجحر مرتين، يعني لا تزيدي ضربه ما تزيديش تقعدي تجاحي باش تدي ضربه واحده اخرى. دونك هذه كانت ثاني ضربه تلقيتها في 2019 اللي بدلت لي تخمامي. ضربه بطيبه نفسي كي نشوف انسان ضايع، كي نشوف انسان غارق في الشغل تاع الدار سورتو نساء، نحب نشردو ونخرجو من هذيك القوقعه. كاين ناس عرفتهم انا ما كانوش يعرفوا سي كوا فيسبوك ما يعرفوش كاع شنو فيسبوك. كاين ناس ما يعرفوش كيفاش يابونيو في اليوتيوب، ما عندهم جيميل، ما عندهم ما يعرفوا كيفاش يابونيو، ما يعرفوا قنوات تاع الطبخ تاع حاجات اللي ينحوا بهم على خاطرهم. كاين ناس عندهم مشاكل مع ازواجهم، انا كنت نحب نشدهم نخرجهم، نعلمهم، حتى اني نديرهم حاجات من عندي، نحب نخرجهم من القوقعه اللي مخارجين اللي عايشين فيها باسكو يغيضوني، باسكو داك الروتين القاتل ما عنده حتى فايده انهم يعيشوه، يقتلهم ويضلوا يشكوا حياتهم. انه انا نحب نعاونهم. وكانوا ناس يجوا يشكولي وها واش صار لي، وها واش صار لي، يقول لي واش ندير اكسيتيرا، وانا كي نروح نعاونهم ونقول لهم واش ديروا وكيفاش، الحلول اللي انا نشوف فيها كحلول ايجابيه يجبدوا بك الزربيه ويرجعوا كلش عليك. قال زعما فلانه قالت كذا اكسيتيرا، الخبث تاع الناس. دونك انا كي تلاقيت الصفعه كيما هذه اللي ما كانتش ابدا في البال، اللي كانت نيتي حسنه، اللي كانت نيتي تلمون طيبه وحبيت نخرجهم، مش كانوا فيه مغارقين من المشاكل والاحزان والتخلف. كي تلقيت هذيك الضربه تعلمت منها. بون خلونا من الجانب تاع المقاطعه اكسيتيرا، من بعد هذوك فهمتهم باللي صلاتي ما تجوز، صيامي ما يجوز اكسيتيرا. دونك خرجت منها وصفيت قلبي وسامحت والحمد لله. لكن اكيد الانسان ما تجوز عليه ضربه بلا ما يتعلم. واش تعلمت هنا؟ اني ماشي واجب عليا، ماشي لازم عليا، ماشي مفروض عليا، وماشي خدمتي اني نروح نشد الانسان وننصحو ونطيح عليه بالنصائح ونشوف كيفاش نحل مشاكله وانا نقنط معاه على جال مشاكله. هاير نو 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 بيتي خلاص. هذيك العقليه اللي كانت عندي، الطيبه الزايده اللي كانت عندي، اني نروح نشد انسان نخرجه من القوقعه تاعو، خلاص. اذا جا انسان حكالي وشكالي وايفت ياس نعاونك بوش اني نشوف فيه انه مليح، لكن اني انا بحد ذاتي نروح لهذاك الانسان ونجبده من القوقعه اللي فيه، خلاص هذه سي بون. ماشي خدمتي، ماشي عليا هذا الشيء، عليك انت هذا الشيء، ماشي ولا عليك انت هذا الشيء، ماشي عليا انا. دونك هذه ثالث حاجه
فطنتني ونبهتني ووليت بها مستغنيه بزاف على الناس، ولا قلبي مرتاح كي نشوف انسان غارق في المشاكل. ماشي شغلك انت عادي. لا جيت حوست عليا على نصيحه ولا ايه هنا نصحك، ممكن اني نعطيك نصيحه هكا غوصو مودو، مي باش نقول لك ديري كدا ديري كدا ديري كدا بددا ونقول لك فوالا هاك الكتابات اللي قرايهم، لا خلاص هذا الشيء عليا انا. تحررت منه، وكي تحررت منه وليت ألس، وليت عادي. كي نشوف الواحد ضايع كدا عادي ولا ما عنديش يعني قلبي ماشي ينغصني هكايا ونروح نساعدو، وهو ما يسهلش المساعده، ولا انه كي تساعديه يظن بك ظن السوء ويدير لك مشاكل اكسترا. يعني هذه الضربه الثالثه خلتني نعرف اني لازم نعيش حياتي ألز. الحمد لله هنا وليت نعيش حياتي ألز. واحده اخرى رابعه كيف 2019 واللي هي من عند واحد عزيز بزاف وكنت نشوفه عزيز بزاف وكنت دايرته مقامه عالي. كيف بين لي اني انا ماشي عزيزه عليه بزاف كم هو عزيز عليا بزاف. فهنا عرفت من كامل 2019 واش صرا فيها خاص والاحداث تاع 2019. هنا عرفت يا ناس انه الناس هنا وانا لازم نكون هنا. ما عنديش علاقه بالناس، فقط علاقه الصله اللي ما لازمش تقطع، فقط علاقه القصره الظاهريه السطحيه اللي تنحي لك على الخاطر وتقصري وتضحكي اكسترا. اني علاقتي مع الناس ما راح تكون علاقه معزه ومحبه باش كي يضربني واحد ننكسر خلاص. يعني تبدلت بزاف علاقتي مع الناس والكونتاكت وكيفاش انا نشوف الناس. هذه هي لاني كما قلت لكم في الديبي انا كنت متعلقه بزاف بالناس اللي قراب ليا ونشوف سعادتي فيهم. دوك وليت ما نشوف سعادتي فيهم كلاس. دوك انا شغل تكونوا فهمتوا الضربات الحاجات اللي تعلمتهم من الضربات اللي صراو لي. هنا ندورو للحاجات اللي انا كيفاش وليت منهم هاد الضربات. تخي بيان هنا كي تعلمت انه سعادتي لا تربط بسعاده الناس ولا بفرحهم ولا بعلاقتي معاهم ولا بعلاقتهم معايا ولا بفخرهم وفرحهم بيا. وليت نبحث على السعاده. وريزت السعاده اكيد هي السعاده فيا انا، في علاقتي مع ربي، في علاقتي مع زوجي وبنتي اهلي اكسترا. بان بحثت على سعاده واحده اخرى، سعاده اللي تخليني في يومي في روتيني اليومي نكون هابي، نكون عندي حاجه نديرها، نكون عندي طموح، عندي شغف اكسترا. هنا عاودت وليت 2018 واللي هي البحث عن الاهداف والبحث على الحاجات اللي نحبهم. وكنت هنا كنت في هذا الوقت كنت مازالني نافونسي في قناتي هذه في الديبي كامل، مي كنت ما نحطش فيها بزاف. من بعد مور الضربه الاخرى كامل خلاص قلت سي بون انا هنا نبدل صفحه نلتهي بالحاجه اللي نحبها. اول حاجه نحبها سي كوا سي يوتيوب. وليت نحط لكم، وليت نحط فيديو مور فيديو، وليت منصبه كامل على خدمتي في اليوتيوب. وهذا الشيء خلاني مرتاحه بزاف. يعني انا نحب التصوير، نحب كنت نقول لكم نحب المونتاج، نكره المونتاج. نحب هذا عندي شغف في التصوير. ملي كنت صغيره كنت نشري كنت صغيره كامل نشري كاميرا جوتاب ونصور. المهم يعني وليت نخدم حاجه نحبها انا، عندي شغف فيها. كي نصبح بنوض فرحانه نجري نروح نصور، نشغل الكاميرا تاعي اكسيتيرا ونصور. من بعد قلت نو حياتي ما لازمش تجوز غير هكا، انا لازم نشوف اهداف واحد اخرين. وعاود وليت نسمع الفيديوهات تاع الاهداف اكسيتيرا. ومن بعد دخلنا شويه لديسمبر بغيت نحوس ندير لكم فيديوهات تاع تنميه بشريه، تاع طموح، تاع يزيد لكم نتوما من يثري من راسكم. وليت نحب نتوما اني خرجتكم من القوقعه، ماشي الناس اللي نعرفهمش. بريفير نتعامل مع الناس ما نعرفهمش، نعرفهم فقط من الكوميونيتي تاعي احسن من اني ندي ضربه من عند ناس عزاز عليا. لانه كي تجي واحد في اليوتيوب يدير لك تعليق ماشي مليح، انا ما راحش كامل تتزعزعيه به بارابور كي تزعزع مع واحد قريب عليك عاش معك حياتك كامل كمثال. يعني من بعد هذا الشيء كي وليت نخدم بزاف في اليوتيوب اكسترا، ولات ما شاء الله ولات عندي عائله، وليت نحبكم، وليتوا تحبوني، وليت على اساس اني نهضر مع ناس. دوكا كيما راني نحكي ماش نهضر مع الكاميرا. في بدايه اليوتيوب كنت نهضر مع الكاميرا، دوكا وليت نهضر معاكم نتوما، نعرفكم باسماءاتكم، اسماء لي كونت تاعكم، على بالي واش راح تريبونديو، على بالي كيفاش راح تستقبلوا هذا الفيديو، على بالي بلي راح تستفادوا، على بالي بلي راح تدعوا لي، على بالي انا راني ندعي لكم. يعني ولات عندنا قرابه، ولات فيها صله قرابه. هذه العائله تاع اليوتيوب ولات حاجه واحده اخرى.
هذه من جانب. من جانب اخر وليت نحب نطور اهدافي الاخرين، يعني اهدافي طموحاتي اكيد اللي ما نشاركهاش مع الباقي الغاشي. وليت نبحث اكثر في الانترنت، في اليوتيوب. وليت نوض بكري لان ما يكفينيش الوقت على جال بنتي. وليت نوض بكري، وليت نقرا، وليت تفتحت حياتي، تنورت حياتي، تبدلت نظرتي للحياه. وليت شغوفه، وليت ايجابيه بزاف، لدرجه اني لو كنت تلاقى مع دوك الناس اللي ذرني انا ممكن ننشر فيهم الايجابيه بلا ما نفيق. تما وليت ايجابيه، وليت من كي خمم تخمام سلبي نقطع داك التخمام عاد راجين ونبدل تخمامي. اكيد فيه ايامات يكون مورا الحبط، سي سيغ سا سي لا في، مي الحمد لله يعني تبدلت 2020 مع الحجر الصحي مع واش راح عايشين. كانت افضل سنه بالنسبه لي من جانب المعرفه، من جانب العقليه، من جانب الحاجات اللي نديرهم ونقدمهم. يعني الحمد لله ما شاء الله، ان شاء الله نكمل هكذايا، وان شاء الله نكملوا هكا كعائله متماسكه. حبيت نشارك معكم حكايتي هذه، بالك ممكن اني نحفز ناس منكم كانوا عايشين كما كنت عايشه انايا، ويتبدل تخمامهم كما تبدل انا تخمامي. الحاجه اللي نوصيكم بها قووا الرابطه تاعكم مع ربي. راني نجري باسكو الباتري فابل وبنتي راهي تبكي. وثاني الحاجه اللي نوصيكم بها اقراو، طالعوا شوفوا بزاف فيديوهات تحفيزيه تبدل حياتكم كامل. حتى كي تكونوا متكاسلين على شغل الدار، شوفوا فيديو يحفزكم في شغل الدار، كلين ويز مي ولا نظفي معايا ولا تمتم ينوض فيكم الحماس. وهذا كمثال فقط على خلي الحاجات الاخرين تاع الحياه. تعلمي حاجه، ما تقعديش حياتك غير في الشغل تاع الدار، تربيه الابناء. تعلمي حاجه، ديري صنعه، ديري حاجه تحبيها. ممكن انك تحبي الرسم، ممكن انك تحبي الكتابه، ما كاينش كاع فايقه، بالك تخرجي كتاب من هاد العشر صباعتين اللي عندك. تعلمي حاجه، ديري ما تقعديش، ديري حاجه. اذا كنتي خدامه طالعي الثقفي، ممكن انك تلقاي كيفاش ديري وقت وديري حاجه واحده اخرى تحبيها في حياتك. انك ديري حاجه وهدف، لا يعني انك لازم يكون عندك الدراهم. لازم فقط تخرجي الشغف تاعك في الحاجه اللي تعرفي انت باللي تحبيها. طوريها، خدمي عليها، تفرحي بها، وميك شور يكون حلال. لانه لا درتي حاجه وهي ما ترضيش ربي، هنا راكي ضعتي كاع، راكي حبطتي كاع، وراكي ديتي طريق مخالف تماما. شدي في صلاتك في الوقت، الوضوء، شويه قران يوميا، على الاقل صفحه واحده تدي منها 40 سكوند. سبحي من ذاك، راكي تغسلي في الماء، راكي تستغفري، راكي طيبي، راكي تسبحي. هنا تكوني مطمئنه نفسيا داخل قلبك مع ربي، او ميم طون راكي تنجزي في حاجات ملاح يفرحوك، ممكن يفيدوك، ممكن يكون عندهم ايرادات وتاني يخلوك سعيده. ما تخدميش غير شغل طول النهار، يعني هذا الشيء ما حش يشهد علينا شغل تاع الدار، مع انه عنده حسنات اللي احتسبناه. فوالا كانت هذه الفيديو تاع اليوم. ان شاء الله تكونوا فهمتوني ووصلت لكم واش كاين شويه في قلبي، مع اني ما كونسونطريتش بزاف، لكن ان شاء الله تكونوا فهمتوني واستفدتوا من تجربتي. تهلاو في روحكم، تلاقاو بزاف، نحبكم بزاف، تلاقاو المره الجايه ان شاء الله. سلام، تنساوش لايك للفيديو واشتراك وتفعيل الجرس. سلام.